حنا يعني كنقنطوا شي نهار يومين صافي، سيدي ربي عاود كيجيب الجديد. كنهضر على راسي وانتم كذلك، انتم كتضحكوا كتنشطوا. والله والله لاله مغربية عرفت الموضوع. هما جوج مواضيع بنت عمي، هما ثلاثة المواضيع، ثلاثة المواضيع. واحد الموضوع شوية عاد بدا، وجوج مواضيع يعني داروا فضائح. وحده فضيحة دولية، يعني فضيحة عالمية، فضيحة كارثية، وواحد الفضيحة واحدة اخرى وطنية. هذيك فضيحة وطنية يعني شديتها غير ماشي انا، شدوها الجيران حنايا يعني المغاربة. في انتظار يشدوها التوانسة، لا التوانسة ما يقدروش يشدوها، لان التوانسة عندهم واحد الوزير دار واحد الفضيحة اكثر. المهم خوتي الجزائريين، الفضائح ماشي داكشي اللي كيعجبكم نتوما، داكشي نتاع هاي ولا فضائح سياسية. حنا ما كنهضروش في الاعراض ديال الناس، باش خاي مهدي ما كيقول فتنة. كاين وزير السياحة دار واحد التصريح غاية في العبط، وكاين وزارة الخارجية دارت واحد البيان كارثة. يعني خليني الله يرحم والدين، ما كاين لا فتنة لا والو. نناقش الاخطاء السياسية والفضائح السياسية، حنا ما كنتكلموش على الفضائح الاخرى. صافي، فضائح سياسية مجلجله. اهو كيستان، اهو كيستان اخي لاله صباح، صباح ياسمين، فهمنا؟ ايوا مليح، شو لا كلشي مليح. بديت نسول فيكم، توحشتوا هذا ال compte هذا ياك؟ راه كنت في ال compte الاخر السي محمد المتوسط، دابا رجعت لل compte الكبير. فاطمة العز بيبه بنت عمي الله يحفظك. خي وليد الا ضحكتي حتى حنا كنضحكوا بن عمي، الله يحفظك يا وليد اخي، الله يخليك ديما ضحك يا ربي. لا يخطي علينا الجيران، لا يخطي علينا السي عبد المجيد والوزير والوزراء ديالو، والله العظيم. لا فاطمة الزهراء سيري الله ينعنع قلبك ان شاء الله بالراحة والنجاح والتوفيق، بحال داك الورده المنعنع. ايوا فين كنا؟ مازال ياك حتى نوصلوا 2000 ياك؟ ها نطمعوا شوية ياك؟ واش قادرين نجيبوا 2000 صديق وصديقه دابا؟ يلا partage الاخوان، اللي عنده شي لائحة ديال الاصدقاء يبارطاجي معاهم. جيب لي الاصدقاء، جيب لي الاصدقاء، جيب لي الاصدقاء. اطلق اللعب بلاتي. انا طمعت بن عمي، لقيت 1000 دخلت في 2 دقائق، قلت اذا نقدروا نجيبوا 2000 بالزربه. جزائري مرة من هنا، مرحبا الحبيب، مرحبا. اجي تفرج الفتيحه ديال وزير السياحة نتاعكم ووزير الخارجية نتاعكم. اجي اجي اجي، شوف حتى تضحك معنا، ما تسوسوش راسك. والله والله الحل الوحيد اللي عندكم خوتي الجزائريين هو ديروا راسكم مغاربة، واخا هي صعيبة ما يمكنش، ولكن ديروا راسكم مغاربة وضحكوا معنا عادي، عادي جدا، زعما بلا توسويس بلا عقد بلا والو. كتوقع شي مرات كيكون عندك واحد الدولة عندها تاريخ وعندها رجال وعندها 2,300,000 كيلومتر مربع، ولكن الحكومة والو، النظام عبيط. شنقريحه مسكين سوقو خاوي، الرئيس تبون كذاب، وزير السياحة احمق، وزير الخارجية داروا له صابونه. كاين غير الصواب بن عمي، ما كاين غير الصواب. يلا الاخوان، يلا الاخوان، 1.5 بعدا صافي، ما نطمعش بزاف. 1.5 غادي نبدا، غنسمع لكم شي فيديوهات، شي مقاطع، ونقرا واحد البلاغ واحد البيان، ونناقشوا مع واحد البلاغ واحد اخر. المتنبي، مرحبا بالمتنبي، الله اكبر على الحق. نسكتوا على ما يسالي الاذان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. على بركة الله نبداو، عادي على بركة الله نبداو. بن عمي بنت عمي، تنجحتي تنجحتي. صدقات بن عمي النيجر نجحات. البارح كانت ناجحة الى حدود البارح، كانت ناجحة اثيوبيا، سيراليون، اوغندا، تنزانيا وكينيا وليبيا والمغرب. المغرب ناجح d'office. البارحة بن عمي، ماشي البارحه، هاد الصباح نجحت النيجر، نجحت النيجر المغربية ديالنا بنت عمي. والله الا نجحت النيجر بالله. شكون سقط؟ عارفين شكون كيسقط. والله والله ما كيجي مني خير. عرفتي شنو؟ يضربك النيجر صاحبي، ضربك النيجر صاحبي، ويكون مازال عندك الوجه عاد تخرج وتهضر. ها النيجر تغلبك، النيجر جدك، النيجر تعطيك، النيجر تردك كذاب. النيجر، النيجر فيها 100 متر تاع الزفت. مع احتراماتي للنيجر خوتي النواجره، النيجر يا جدك في عندهم اربعة القهاوي وواحد لوطيل فيه سبعة نتاع الفروشه، عندهم تواليت وحده، تواليت وحده في داك لوطيل خصك دير عليها الطورنو. النيجر جدك، النيجر عطاتك بالتمرميقه، النيجر فضحاتك مع العالم، النيجر جدك، النيجر. النواجره واه بن عمي واه النواجره، النواجره ضربوا عطاف وضربوا تبون وضربوا الصبر، نقولوا شي عجب. والله ما عندهم القلب هادو، بالله ما يكسبوه. هاد النظام الهوكستاني واللي كيشيتوا النظام الهوكستاني والله ما عندهم قلب. النيجر، النيجر يا جدك، النيجر عندهم قهوة واوتيل واحد في station ديال المازوت وحده، عندهم حانوت كيبيعوا فيها التقاشر والفاخر، معاها التعبئه، معاها الملحة، معاها tonique. النيجيريا جدك تضرب الجزائر بالطرشه تقول له انت كذاب. قبل ما نمشيو ابن عمي للنيجير غادي نديرو واحد الامتحان للمدرسة الجزائرية. المدرسة الجزائرية ابن عمي الفراجه، الفراجه. جبت لكم واحد الفيديو ديال وزير السياحة. وزير السياحة هذا وزير في الجزائر، هذا رتبه وزير يعني كيحكم. هذا وزير. الصوت يا اخوان، نسمعوا شوف الصوت. السنة منذ شهر جانفي إلى غاية أوت 2023 توفى. الصوت مسموع؟ كتسمعوا ياك؟ قال لك توفد ياك؟ ايوا قال توفد في بلاصة توافد، ماشي مشكل، قرا الفرنساويه معليش. اسمع. عرفت الجزائر خلال هذه السنة منذ شهر جانفي إلى غاية أوت 2023 توفدا مميزا للسياح الأجانب من مختلف الجنسيات، إذ سجلنا دخول حوالي 1.3 مليون سائح، من بينهم 1.5 مليون. 1.3 مليون نتاع السائحين جاو الجزائر، 1.3 مليون يعني 300,000، 1,3 مليون جاو الجزائر، من بينهم 1.5 مليون. هذا مفهوم جديد في الرياضيات. اش كنقول لكم، هذه الجزائر راه بوحدها، سمحوا لي الحرارة. هاد الجزائر عندها مفاهيم نتاع الرياضيات بوحدها، الحساب بوحدو، مفهوم الجزء من الكل والكل من جزء بوحدو في الرياضيات الجزائرية. هذه مدرسة جزائرية كتخرج وزراء، اسمع، وزراء لأول مرة في التاريخ نتاع العالم نتاع الرياضيات كل أصغر من الجزء، الكل أصغر من الجزء. جاو 1,3 مليون. من بينهم 1,500,000. هنا ملي كتزيدها مع داك الشيء نتاع تبون 1,300,000,000 متر مكعب، وملي كتلقى بنادم كيدخل كيقول لك ممكن، هنا كتقول المدرسة الجزائرية في ايادي امينه. كمل. سائح أجنبي، حيث يعتبر هذا العدد جد إيجابي، إذ قررنا بالعام الماضي أين سجلنا توافد فقط 1.4 مليون سائح. اسمع تحماق، هنا غتحماق، تزيد تحماق. قال لك وهذا رقم إيجابي، حيث سجلنا في السنة الفارطة فقط 1.4 مليون. هذا العام 1.3 مليون، من بينها 1.5 مليون، وهو رقم أفضل من العام الفايت اللي كان 1.4 مليون، يعني 1.3 أفضل من 1.4. هذا وزير، هذا le ministre، le ministre زوين داك. شوف الفرنساوي خصك تقولها بخ، ماشي ministre. راه الاخوان اللي كيهضروا الفرنساويه تعلموا تهضروا الفرنساويه، راه ما كيقولوش le ministre، لا le ministre، le ministre. هذا le ministre du tourisme. شوف tourisme ماشي tourisme، ما تبقاش غير تخخي عاود، لا راه شي مرات كتقرا خ، شي مرات غ. ها علاش كنكرهوا الفرنساويه؟ Tout simplement parce que كنقولوا le maître ماشي le maître. On dit pas le maître, on dit le maître. علاش؟ الله أعلم. شكون قالها؟ الله أعلم. المهم الفرنساويين حمقونا في خ وغ، هاد هوكستان حمقونا في الأرقام. قدرونا 12 عام ديال الفرنساوية، في التالي كيقول لك le champ avec ANT et non pas avec AMPS. هنا كيقول لك il y a une différence entre dans avec DENT ou DEN ou DANS ou dans DON ou dans، يعني تعيا تقرا ما قريتي حتى وزه. نفس الشيء مع هاد هوكستان، تعيا تفهم ما غتفهم حتى ملوى حتى قهوه. دابا اسمع هادي، اسمع هادي. بما فيهم بجاليتنا اللي بالخارج. وبلاتي يا الوزير، قلت يا سيدي بما فيهم، بمن فيهم، بمن فيهم. راه شوف، من ماشي ما، من، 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 من للعاقل وما لغير العاقل. إلا جاو الطوموبيلات كنقولوا ما، وإلا جا بنادم كنقولوا من. راه ما جاش البق، راه جا بنادم، يعني من، صافي، ما جاش عسعس ولا سعسع. أيوا، وشنو قلتي؟ هذا الرقم هذا فيه الجالية الجزائرية، إيوا فين هما الأجانب؟ اخلا دار الشر والله العظيم إلا مصيبة مع هاد الوكستان بالله. ها 1,300,000 هادو سياح، بمن فيهم الجالية. واش الجالية سياح؟ دابا هادوك واش جزائريين ولا جاو أجانب؟ دابا هادوك واخا نعتبروا حنا سياح، حيت علاش غيجيبوا ال devises ويجيبوا الفلوس؟ واخا دابا قلنا واش أجانب ولا لا؟ يعني هذاك الرقم فيه غير الجالية، وفين هما السياح؟ دابا إلا كانوا هادو أجانب فين الجالية، وإلا كانوا جالية فين الأجانب؟ وحدة من الجوج، راه ما يمكنش يكونوا الجالية والأجانب 1,300,000. راه الجزائريين على برا ما يقارب 8 د المليون حتى 10 د المليون، الجزائريين اللي على برا، حيت هي في فرنسا حسب ما قاله الرئيس راه قال 6 د المليون. أنا ما بقيتش نثق في أرقام الجزائر، إخوان أخوات، ما تبقاوش تثقوا في داكشي نتاع الجزائر، داكشي ديال الأول، الإفريقيا الأول زعتيا 355 مليون كذا كذا. شوف يلوش يزات، هاد الدليل الرئيس في الأمم المتحدة فضحهم، هذا تتكمل عليهم. شحال السياح؟ أنا نقول لكم شحال السياح الجزائر، خوتي الجزائريين ما تقلقوش، إلا كنت كنكذب قولوا لي نتوما شفتوا الا شي واحد فيكم شاف اكثر من ثلاثة نتاع القور في الجزائر اجي بزق عليا، سبني سبني. الا شفتي انت الجزائري كتفرج فيا، الا شفتي هذا العام اكثر من ثلاثة نتاع القور اجي تفل عليا، ولا تحداني سير خرج وصور لي اكثر من خمسة د القور دقه واحدة، خمسة. سير لطامنراس، تيزي وزو، عنابه، عندك 24 ساعة. الا تلاقيتي مع اكثر من خمسة د الناس اجي بهدلني. لا لا، حيد الصينيين والاتراك اللي كيخدموا هذوك والمغاربة اللي كيخدموا، راه تما الصينيين خدامين والاتراك خدامين والمغاربة خدامين، حيد هادو. تفو عليك. علاش تفو عليا؟ علاش ما كتبغيوش الحقيقة؟ علاش ما كتبغيوش الحقيقة؟ 10 نتاع السياح فيهم 5 نتاع ال youtubers مصريين وواحد الاردني جريتو عليه، وهذاك اللي جا مؤخرا لوهران. ها شنو كاين في السياحة الجزائرية؟ السلام ماجدة، مرحبا مرحبا بنت عمي. ها وشنو كاين في الجزائر؟ 10 السياح فيهم علي وهذوك 3 مصريين، واحد اردني جراو عليه هذاك جو حطاب، وهذاك المصري اللي جا، هادو 5 عرب، وكاين 5 قور. هذاك اللي مشى صور وهران فضحهم في وهران، هذاك اللي مشى فضح الجزائر العاصمة، هذاك اللي خرج في واحد الشارع مع واحد الشيباني قال له غير الشفاره في هذه الجزائر. صافي 10 السياح. ولا وابن عمي مليون. نعاودو. انا ما بقيتش كنقدر ن raisonner والله العظيم الاخوان، هادشي بزاف هادشي. الجزائر خلال هذه السنة منذ شهر جانفي الى غاية اوت 2023 توفدا مميزا للسياح الاجانب من مختلف الجنسيات، اذ سجلنا دخول حوالي 1.3 مليون سائح، من بينهم 1.5 مليون سائح اجنبي. هذا الرياضيات جديدة في الجزائر. عندنا واحد المجموعة فيها 1,300,000، من بينها واحد المجموعة فيها 1,500,000. شوف هذه ما خصكمش تشوفوها 2D، في الجزائر كيشوفوها 3D، كيشوفوها 1,500,000، هذه كتبان لكم صغيرة، لا هي راه العمق نتاع ال tunnel. دابا دابا باش تفهموا العقلية نتاع هوكستان هكا، هذه راه ماشي صغيرة، هذه راه كبيرة. علاش كتبان لك كبيرة؟ صغيرة لانها بعيدة. هذه بعيدة، يعني واحد بحال خشيتي راسك في واحد القادوس. والله ينعل اللي ما يحشم. راه داك الشيء علاش كيبردعوكم، مخليينكم حياتكم كاملين خاشين ريوسكم في القوادس. وفهم انت ال logique. هيا زيد كمل. شحال قلنا يا اخوان؟ بنات عمي، الا عندكم ولادكم صغارين كيقراو في الخامس السادس، جيبوهم يتفرجوا لهذا ال live، يتعلموا شوية هادشي نتاع الترتيب اكبر اصغر. الثالث الثاني، بنات عمي الا عندك شي ولدك بنتك راه خرجوا دابا من المدرسة، انا نزيد لكم السوايع باطل. ها هو الدرس، دراسة حاله، ها هي واقعية من الواقع الملموس. عيطوا لولادكم، جيبوهم حداكم، ها مفرجين ضاحكين، اللهم يديو الدرس اكبر اصغر، جيبوهم. لا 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 غنحمقوهم. لا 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 صافي نسيت انا غنقراو هذا الشيء ديال الجزائر. لا لا بنت عمي صافي. لؤي سير ولدي لبيتك، سير لبيتك، سير. ندى سيري يا بنتي، سيري حتى المحفظة ديالك، سيري ارتاحي شوية باش عندك الدروس تراجعيهم. سيري يا بنتي، سيري. غنحمقوا ولادنا صاحبي، والله حتى تحمقوا ولادك بالله. المهم هذا العام حققوا 1.3، من بينهم 1.5 اجانب. دابا اسمع هذه غتزيد تحمق، اسمع. حيث يعتبر هذا العدد جد ايجابي، اذ قررنا بالعام الماضي اين سجلنا توافد فقط 1.4 مليون سائح. العام الفايت 1.4 مليون. هذا العام 1.3 مليون. تفوق واضح. قال لك سجلنا تفوق واضح، اذ سجلنا في العام الفائت 1.4. دابا 1.4 العام الفايت اقل من 1.3 نتاع هذا العام. كيفاش؟ الله اعلم. اش قلت لكم؟ ديو ولادكم بعيد، بعدوا ولادكم. نسيت، انا قلت لا لا، ما صارش هادشي، لا. هادشي اللي عطا خوتي ماجدة. بلاش بلاش والله، لا بلاش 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 والله العظيم، خليه tranquille. اللي عنده شي ولد، اللي عنده شي ولد، خليه tranquille، ما تجيبوش يحماق. للخارج. كما عرفت ولاية الجنوب الجزائري توافد يراوح 26,000 سائح، استفاد منهم حوالي 2500 سائح من تطبيق إجراءات جديدة خاصة بتسهيل. نسيت بلاتي، ماشي هذا. دابا غتسمعوا حاجة أخرى. بكثرة السياح عندهم في الجزائر، وبكثرة الملايين تاع السياح، الاوتيلات نتاع الجزائر كلشي عامرين. لقاو مشكل فين غيديروا السياح. صحابكم كنتفلى، والله ما كنتفلى. بكثرة ما السياح في الجزائر en pagaille، عمروا الاوتيلات كاملين وبقاو السياح كينعسوا على برا. فالسيد الوزير تفتقت عبقريته على ما يلي. اسمع. اللي راح يعني يسمح للمواطنين يخلي مسكن تاعو لفائدة السائح، باش يعطيو كل السهولات ويعني كل الضمانات باش يكون المسكن تاعو يقدم له كل الصوت مسموع هذا؟ دابا المشكل واخا مسموع، قال جملة وحده فيها حسبت له 12 ديال 12 واخا من بعد رجعوا لي. السيد الوزير قال لهم غادي ندير واحد القانون باش المواطن الجزائري يخرج من دارو ويعطيها للسياح. اسمع، انا قلت لكم السياح راه بقاو على برا مساكن، ما لقاو فين يباتوا. اسمع. يسمح للمواطنين يخلي مسكن تاعو لفائدة السائح، باش يعطيو كل السهولات ويعني كل الضمانات باش يكون المسكن تاعو يقدم له كل الخدمات المطلوبة فيما يخص رفاهية السائح. نحسبوا شحال ديال مشروع قانون اللي راح يسمح للمواطنين يخلي مسكن تاعو لفائدة السائح، باش يعطيو كل السهولات ويعني كل الضمانات باش يكون المسكن تاعو يقدم له كل الخدمات المطلوبة فيما يخص رفاهية السائح. 19 20، انا حسبت 19، انت حسبتي 20. فين 13 محمد؟ واش انت فيوني؟ انا حسبت 19، خويا الامازيغي حسب 20. 21 19 20 19 20 21 19 20 21، داك النوع. المدرسة الجزائرية. شوف، انا ما كنقولش ان ما كاينش الكفاءات، الكفاءات في الجزائر راهم يا اما في الحبس، يا اما ساكتين، يا اما هاربين على برا. هذا لا يعني انني كنضرب في الجزائريين والكفاءات نتاع الجزائر. اما ساكتين خايفين، اما هاربين خارجين. اما اللي في les postes في الجزائر ها هم، ها النوع، ها ال chantier. واحد الوزير سابق نتاع التجارة chantier، هاد الصناعة نتاع دابا chantier. الرئيس نتاعهم، الرئيس كبيرهم الذي علمهم الكذب. صافي، واش نساليو مع هذا الموضوع ولا مازال؟ ندوزو للنيجير. تتبيرت مرحبا. دوزو. ندوزو لنيجيريا بن عمي. اخوان ال partage ال partage ال partage ال partage الله يحفظكم، والتكباس التكباس نوصلوا ل 250,000. كيفاش التعليقات حابسه؟ كيفاش؟ شنو هادشي؟ كيفاش التعليقات حابسه؟ كانوا التعليقات حابسين اصاحبي. اش وقع؟ ديروا ال partage، ديروا ال partage الاخوان، وديروا التعليقات التكباس وصلوا 250,000 دابا، دابا وصلوا 250,000 بالزربه. 2000 صديق الا درتو غير 100 تكبيسه لواحد، ها حنا في العجب نتاع التكباس صافي. 100 تكبيسه لواحد، كلشي الاصدقاء في 30 secondes. الله يحفظكم، سيروا الله ينصركم. زيد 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 الاخوان، يلا يلا درت 700 بوحدي، لا غالب الا الله. سير الله يحفظك اخويا، سير الله ينصرك. شكرا بزاف كاع الاخوان اللي كيبارطاجيو، اللي كي انت حبست التعليق، ما عرفتش كيفاش كيحبسوا التعليق. اخلي التعليق معليش، اكتبوا اكتبوا، اللي بغى يكتب يكتب، اللي بغى يكبس يكبس، اللي بغى يبارطاجي يبارطاجي. او 230,000 استفزيت. اشنو الموضوع؟ لاله رشيده خليك معنا، كاين واحد درنا الموضوع الاول، دابا الموضوع الثاني. قال لك 1,300,000 سائح، من بينهم 1,500,000 اجنبي. والله اخويا واخا تكونوا كتاكلوا الحجر ماشي العدس، واخا تكونوا كتاكلوا الحجر إما ترضاو بهذا النوع نتاع الوزراء وهذا النوع نتاع المسؤولين. ايا 300,000 بالزربه. دابا خوتي طمعتوني، يلا 500,000، يلا يلا مشينا باش ما نعذبكمش الاخوان، راكم عزاز عندي بزاف والله العظيم. الا شوف الخاطر ديالكم والله الا عندي فوق راسي، كل كاملين بكم بدون استثناء، بمن فيهم خوتي الجزائريين اللي ما كيعجبهمش الحال. عادي عادي عادي، شوف غير شوف ما توسوسوش الاخوان الجزائريين، ضحكوا كما كنضحكوا حنا، اعتبروا راسكم مغاربة، شوف خرجوا ديروا راسكم مغاربة وضحكوا عادي، وملي سالي ال live رجعوا للجزائر. الطريقة الوحيدة باش دوزها سلامات، ولا غيوقف لك قلبك ابن عمي، لانه ما يمكنش هاد العبث هذا، ما يمكنش هاد العبط، ما يمكنش. اذا الاخوان بلاتي نشوف واحد الفيديو فين وصل. لا ضعيف معليش. بن عمي ديالي، بنت عمي ديالي، البارح خرجت كل القنوات الدولية والعربية والجزائرية خاصة تتحدث عن إنجاز كبير لم يسبق إليه أحد، إنجاز افتخر به هوكستان وبسطاشستان وبردعستان وبصبعستان أيما افتخار. راحوا يطبلون، راحوا يزمرون، راحوا يدغدغون مؤخراتهم بإنجاز كان ليكون إنجازا عاديا بل أقل من العادي، لأن الأمر يتعلق بدولة اسمها النيجر، ومن يعرف النيجر؟ لا أحد. حيثما ذهبت إن سألت عن النيجر وفي أقصى حالات حظوظك سيقولون نيجيريا. هل تقصد نيجيريا؟ من يعرف النيجر؟ لا أحد. ومع ذلك خرج الخبر بأن النيجر قبلت وساطة الجزائر، وراح المطبلون والمدربكون يصوتون في الدبوز: نحن القوة الضاربة، نحن القوة الإقليمية، نحن القوة التي استرجعت قوتها ومكانتها إقليميا، ها نحن ذا نبادر لحل المشكل النيجيري. النيجيري ماشي النيجيري. قلنا معليش، بعدا يفرحوا واحد 0.01%، من نكسة إلى نكسة، من ضربة إلى ضربة، من تسرطيحة إلى تسرطيحة. معليش خوتنا الجزائريين واخا ذوي الأصابع الزرقاء والسكتمبريين يعني ما يستاهلوش، ولكن معليش رأفة بهم وشفقة عليهم قلنا معليش. عطيطيف حتى هو يعني يبان بأنه قام بإنجاز على قلته وصغار حجمه. راحت القنوات الدولية تتحدث عن قبول الوساطة من طرف النيجر، بل الأدهى من كل هذا وذاك هو وزارة الخارجية التي خرجت بهذا البيان. دعونا نقرأ البيان إخواني أخواتي، لأن في البيان ما يدعو إلى الكلك. ولماذا يجب أن أنزعج؟ لماذا يجب أن أنزعج؟ نقرأ البيان ابن عمي، نقرأ البيان لأن كل شيء في البيان. البيان غادي نرجع عنده، خطير جدا. الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية، وزارة الشؤون الخارجية والجالية الوطنية بالخارج، تلقت الحكومة الجزائرية عبر وزارة الخارجية جمهورية النيجر مراسلة رسمية تفيد بقبول، شوف ركز لي على تلقت وزارة الخارجية الجزائرية تلقت مراسلة رسمية من النيجر تفيد بقبول الوساطة الجزائرية الرامية إلى بلورة حل سياسي للأزمة القائمة في هذا البلد الشقيق، وذلك في إطار المبادرة التي تقدم بها رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون. شفتوا عبد المجيد تبون؟ مبادرة ديال السي عبد المجيد الواعر. إن هذا القبول بالمبادرة الجزائرية يعزز خيار الحل السياسي للأزمة في النيجر ويفتح المجال أمام المجال، خصك تقراها بالجزائرية، المجال ماشي المجال، أمام توفير الشروط الضرورية التي من شأنها أن تسهل إنهاء هذه الأزمة بالطرق السلمية بما يحفظ شكرا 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 شكرا. إذن قلنا ولد عمي بنات عمي بأن القضية فيها وزارة الخارجية الجزائرية دارت واحد البيان كتقول بأنها تلقت مراسلة رسمية من النيجر. ها النيجر مسكين، ها النيجر، واخا معليش نعطيوهم فرصة فاش يبانوا بأنهم داروا شي حاجة. ايوا نعسنا، ما علينا ما بينا. الغد ليه في الصباح فقنا، انا بعدا فطرت على خاطري، مشيت قضيت شي اغراض خاصة نتاعي، رجعت نشرب واحد القهوة قبل 9، هادشي قبل 9، واذا به كنكتشف بعد مرور ساعة ولا ساعة ونصف ولا ساعتين بان وزارة الخارجية النيجيرية تكذب. النيجيرية قالت لك سيدي حنايا ما قبلنا حد. النيجيرية جدك، النيجيريا خلطار الشر ولات كتلعب عليك العشرة. النيجير كذباتك، قالت لك لا. نشرت بلاغ، وزارة الخارجية النيجيرية نشرت بلاغ. غنقرا لكم المقتطف، ها هو بالفرنساويه، مقتطف من البلاغ نتاع النيجر. Le ministère، شوفوا شوفوا شوف، ركزوا لي على الفرنساويه، ركزوا لي على الطريقة باش كنهضر الفرنساويه، ركزوا لي على الفرنساويه نتاع سعيدة برنوس. Le ministère des Affaires étrangères, de la coopération et des Nigériens de l'extérieur a été surpris de relever à travers les réseaux sociaux et certains médias un communiqué du gouvernement algérien indiquant que le Niger aurait accepté la médiation de l'Algérie qui a proposé aux militaires une transition de 6 mois. وزارة الخارجية، لا بلاتي، وزارة الشؤون الخارجية والتعاون والنيجيريين تاع الخارج. صاحبي واش كاين شي حد هنا ولا ما كاين حد ولا شنو هاد الشيء دابا؟ كاع هاد الازعاج كنديرو لكم اصاحبي حنايا في هاد الزمر. يا واش شتي على مشاكل دابا؟ ناري دابا كنتخيل نتوما كتشوفوني دابا، المشكلة كتشوفوني ما قادرينش الو. تحياتي لك. تحياتي ومينو. تسري خويا سعيد، تسري شو تسري بارا من تقا فوتي تضا راش المشكل اللي غنى. بقاش كتسيور غوا باش ما يكر حال. بقاش هذا عار مغوا. عاد صافي هذا عاد رغيق فينو صافي. واخا ومينو شي حفظ الله تعالى. صحيت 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 ومينو، الله يرحم، بارك الله فيك، شكرا شكرا. اذا جاءنا خبر من فرنسا، ماشي فرنسا بلاتي، لا ها فرنسا هذه، ها فرنسا. ايوا صافي دابا مزيان، دابا مزيان. سيمو بوسطون شكرا اخويا، شكرا الله يحفظك، شكرا اخي سيمو الله يحفظك، شكرا شكرا الغزال، شكرا. صافي دابا مزيان، دابا غنسترجعوا القوى ديالنا. 1 مليون اخوان، وصلوا ل 1 مليون كما قالوا الاخوان هنايا بيبا. ايا المهم النيجير، النيجير جدك، النيجير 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 ماشي نيجيريا. راه لو كانت نيجيريا تقول كما كان الحال، نيجيريا ثاني اكبر اقتصاد في افريقيا، تقول نيجيريا دولة كبيرة عندها وزن. هذه النيجير اخوتي، خوتي الجزائريين اللي ما كتعرفوش النيجير، خوتي الجزائريين الا كنتو غير سامعين بالنيجير، النيجير فيها واحد المدينة سميتها نيامي، هذيك نيامي فيها واحد الشارع، هذاك الشارع فيه واحد القهوة كيسربيوي الحليب نتاع الجمل ونتاع المعاز، فيها واحد l'hôtel فيه 7 نتاع les lits مشاركين على دوش واحد وطواليت وحده، ولكن فيها الماء. ها هذاك لوطيل فيه الماء مزيان. كاين واحد الحانوت حداهم، هذاك الحانوت كيبيعوا كلشي، لوقيد مازال عندهم لوقيد كما كتسمعوا، التقاشر الفاخر، واخا هو الفاخر كيحتاجوه غير ملي كيبغيو يشموا داك الشيء نتاع ماشي. ايوا cadeau، داك الشامبوان تاع cadeau القديم اللي داير بحال هكا ديال Dove، داك ماشي Dove، ديال Palmolive، الشمع. مزيان. حتى دابا راني فاهم. ايوا حيت من بعد ما غتفهم والو. واه راني هادي راها 100%. زيد. ايوا خرجت الجزيرة العربية، BBC، كيقولوا بأن المبادرة الجزائرية قد قبلت في النيجر. في الصباح أنا فقت، الوليدات فطر هذا فطر هذا، اي المحفظه، زيد جا ال transport نتاع المدرسة دالهم، مشيت انا للقهوه، شربت واحد القهوة بالزربه، مشيت قضيت شي اغراض شخصية نتاعتي، رجعت شربت واحد القهوة اخرى قبل سميتو عليه. كان فتحها بن عمي في التليفون، كنلقى بان وزارة الخارجية نتاع النيجر قالت لهم انا ما قبلت حد، ما في راسي حتى حاجة. لا حول ولا قوة. ميزانية نتاع الورود نتاع الهدايا، شكرا. قلت لك هادو كيحتاجوا يفكوا غير بوحديتهم. يا لطيف. الاخوان راه يدير لي التنويم المغناطيسي. écoute-moi monsieur دون سعيد، راه يدير لي التنويم المغناطيسي، راه عاطيني قتله وانتم راكم تتفرجوا فيا هكذاك. هيا مواطن كبسوا معايا وعاونوني، والله غير عيبه. محمد يا عاونوا شوية يا صاحبي، جالس انا فاطمة سيمو العز امك وداير لك ناس الديوان، درت لك المشاهب او تسلطوا بيا يا صاحبي. ميرسي رابيا اختي، ميرسي. ها الهضرة الزينة يا الرابيه. ها ها راه الحب سكارى سكارى مثل سيمو، غمرتني بقلوبك يا سيمو، الله يحفظك الغزال، الله يحفظك. يا والله. المهم. يا والله يا والله المواطن. العظيم. oui سي ابارنوس. دابا المشكلة راه النيجير ماشي نيجيريا، نيجيريا كبيرة، نيجيريا كبيرة. النيجير فين وقع الانقلاب نتاع العسكر ياك؟ فيها الرملة، فيها الرملة، الرملة وفيها 100 متر نتاع القدرون، 100 متر ديال القدرون. وما قبلتهمش. وما قبلتهمش. بن عمي. إيه القوة الضاربة، القوة الضاربة سي أبرنوس، القوة الضاربة. أقول سي أبرنوس درت التصحيح عاود الراس طير، دخل عندي قال لي سعيد أبرنوس، قلت له سي سعيد أبرنوس. لا لا شوف. والله غير قال لي انت تبغي دير لي المشكل مع السي سعيد ابرنوس، راني قلتها، قلت له قلت غير سعيد، قلت له احترم، قلت له دروك راه الدون، قول الدور راهم طحطح العديان، قلت له خصك تفتخر راه عندك واحد بحال السي سعيد ابرنوس في المواقع، في الواقع وفي المواقع. قلت له قوم لي، اعطيت له درس في الاخلاق، اعطيت له درس في التربية، قلت له يا راس الطير. قال لي علاش ما دير ليش abonné؟ قلت له نهار اللي تكون عندك الدبلوماسية وتكون قوة ضاربه، قلت له غادي ندير لك abonné. قلت له مادام دروك ما راكش عندك abonné، قلت له والله غالب، قلت له راه مازال ما والو، قلت له ما راكش عاجبني، ما راكش عاجبني. قوة ضاربه، ما راكش قوة ضاربه، لا والو راه والو. قال لي لا انا يا ايتو، قال لي، قلت له شوف والله غير ربحني. والبارح تواصل معايا قال لي راني بغيت ندير واحد المبادرة الصلح، بغيت ندير واحد المبادرة ديال الصلح بين سميتو بين بوشتا وعبد القادر. وشكون هادو؟ راهم مدابزين؟ مدابزين بوشتا وعبد القادر. ودابا اسمع شوف فهمني فين غادي نمشي، فهمني فهمني انت مشي شوية بعيد. فهمك انايا، انا عبد الرحيم، عبد الحاضين، عبد الرحيم، عبد الرحيم مشى، عبد الرحيم جا، حفظتها. المهم دابا عبد القادر، دابا عبد القادر وبوشتا، ايوا عبد القادر وبوشتا مدابزين كدا هادي مع ميلوده داخله تما في الخط. المهم مدابزين، ناض هو الراسيتير قال لك انا ندير مبادرة الصلح، ناض بوشتا قال له انا ما نستعرفش بك. بوشتا صاحبي، بوشتا ما يستعرفش بك وانت باغي دير الصلح. بن عمي وقيله هو اللي عنده 100 متر نتاع القدرون وعنده غير الرمل. وعنده واحد الحانوت فيها التقاشر والفاخر والمسكه وداك، عاقل على داك الشامبوان ديال Palmolive، داك اللي كان داير بحال واه هذاك الاخضر تاع الزيتون. ومازال يبيعوا الشمع وعندهم لوقيد، مازال عندهم لوقيد. بوشتات هذا ما عنده. والله الا روا تعصبوا عليه كاملين، قال لك صافي كرهوه كامل. حتى شي وحدين كانوا كيقولوا كذا، دابا كرهوه كامل. البارح كان معايا علي بابا في البيت، هبلنا بالضحك على بالك. لا، علي بابا كوميدي واعر واعر، داك السيد واعر، الكوميديا خطيرة. كان معنا سمير، كان معنا علي بابا، وكان معنا سمير، وكان معايا راس الطير. وروح تضحك على بالك، هبلنا بالضحك، والله غير هبلنا بالضحك قسما بالله العلي العظيم. الدون ابرنوس، سي ابرنوس. دون. شوف دابا السيمانة الجاية غادي نبدل السمية، غتولي الدون ابرنوس. واه، دون ابرنوس. انا دابا من دابا كنغني، قلت لك دون ابرنوس. والله السي ابرنوس زعما راه ماشي شيتا ولا زعما la brosse، والله كتعرفني انا اللي في قلبي في لساني. والله على بالك من ندخل عندك المشاهدات يتقاطرون، و400 500 يدخل عندي وكيكتبوا لي نحن من طرف بن عمي بن عمي بن عمي بن عمي، وانا غير هاك غير هاك غير هاك غير هاك. ويمي هي ويمي ليك. شكرا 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 مريم، شكرا. بارطاجيها يا ليك الزينة ليك. لا، نشكر الاخوان. شيماء شكرا، ماريا شكرا، حر شكرا، سفيان، حسن، Marocain fier، احمد، ريف ماروك، ذو اونلي، زكريا وخي سيمو وماجده واخرون واخريات. العز لكم، شكرا. والله العظيم. والاخوان اللي كيكبسوا حتى هما، شكرا بزاف. ربي يكبر بهم. شهادة، بلاتي بلاتي. انا من طرف بن عمي، مرحبا بك. واحد صيفط لي واحد القلب سميتو تبون le menteur، تبون الكذاب سخوط. تحياتي تحياتي السيد الرئيس الكذاب. والله العلي العظيم هذا راهم يضحكونا على بالك، كل نهار يجيبوا لنا حاجة جديده. تحية زي خويا، bien sûr كل نهار راهم يضحكونا. انا راني وليت نجيب واحد كولونيا كنشريها بالميركادونا كدير 5 اورو، راني شريتها. على بالك خطرات يدخلوا لي دوك الهكاويين كيطلقوا الريحة وانا غير هاك باش ننظف. اما والله مازال ما جاهم الماء، كيجيهم جوج سوايع. جوج سوايع في 3 ايام 4 ايام. واه والله الا جوج سوايع اقسم بالله خانزين. الله يحفظك احنا. هيا مواطن كبسوا هادية، هيا خلعونا بشي حاجة يا مواطن. هيا مواطن، الثواني الاخيرة الثواني الاخيرة الثواني الاخيرة. اوه والو والو والله غير والو. ها ها ميمي يا اختي، او كملتيها وجملتيها يا اميره اختي بورده. تبريحه من فضلك على ولاد وجده. تحيا وجده اختي الزهرة، تحيا وجده والحالة واجدة. بصح كبسي معنا يا الزهرة، فوق ما راكيش تكبسي كاع اختي، او غير تبرايح تبرايح كبسي شوية، ها كبسي شوية راه سلخني ما راكيش تشوفي. لا لا شوف منين ما جيتي، شوف جيتي للتكباس عندي الاخوان تبارك الله وصلوا عندي، حنا قريب نوصلوا للمليون، غادي نوصلوا للمليون دابا في اسرع وقت. جات من les cadeaux حمدناك يا ربي وشكرناك، جات من الضحك غير هو يترعرع، جات من، ولكن الضحك حتى انت كتغلبني في الضحك. لا انت كتغلبني انت. قلت لك السي سعيد السي سعيد الحبيب. والله العلي العظيم راك محمر لنا الوجه. انا في منظور زعما كنستعرف بك قسما بالله، والله غير نستعرف بك، راه مازال اسماء والله الا كنستعرف بك اقسم بالله العلي العظيم. انا دروك ال concept ديالي راني داير الزمن الجميل لهذوك الجيل الذهبي، داير لهم ناس الغيوان مشاهب عظيم، داير لهم كندير شوية هذيك غاري ثمرتين وعاود هذيك وليد الميمون، كندير اثران. دابا انت الموسيقى عندك حابسه في 85. ايوا الزمن الجميل غادي نسمع انايا الواحد يصحندر، راه واحد خرج واحد الاغنية يصحندر فيها ويصغيل، اقسم بالله العلي العظيم الاذن ديالي ما كتسمعش. قلت انا نجيبهم الناس الغيوان نجيب لهم شوية. لا عظيم مزيان مزيان، احسن من والو احسن من والو. ورحنا نساندو الجمهورية يا partager كبس، عطيونا 4 الوردات الاخوان. ميرسي اختي لطيفة، ميرسي. حبسي لطيفة حبسي، عطينا 4 الوردات، بقاو 3 الوردات مواطن. امي. ايا محمد، بقاو لنا جوج وردات، جوج وردات، بقاو لنا ورده الاخوان. واحد oh merci، عندنا ال double مواطن. شوف مواطن، نرجع. حبس يا عزيز، حبس، ضرب بال train، بال train يا نيفلي. اليوم عاد جيت راه سلخني. اضرب بال train، عندنا ال double. اضرب ب la gauche، اضرب ب la droite ودوزي، غير هاك، غير هاك، dribbler، اضرب بال train، بال train. نربحوا غير مرة في حياتنا يا وتحيا زيو يا عبدي، غير اضرب. انا مازال الريفية تركيز كتسلم عليك. شكرا شكرا الريفيه، الله يحفظك. سلمي عليهم كامل، على العائله، كلشي، تركيز كامل سلمي عليها، الله يحفظك. نربحوا غير مره، غير مره. انا مازال ما كنهضرش مواطن، انا دابا يا مواطن نضرب. راه لو كنهضر غادي يجيو 5000. راه غير نهضر، غير اسكت، راه نهضر يجيو 5000. ميرسي خويا عزيز، ميرسي. اهضر. شيماء. اهضر. عايز شيماء. اضرب اضرب يا مواطن، نضرب، عندنا مازال باقي لنا. انا نجرب، انا نجرب مواطن، مواطن، مواطن. انا غادي نجرب، انا غنجرب دابا، ما عمرني درتها، غنجربها اليوم نشوف شحال غادي نجيب. اخوان يلا شوف، ثقيل ثقيل، يلا مواطن اليوم يدي الدهشر. اضرب اضرب يا جدك، غير هاك، غير هاك، غير هاك، غير هاك. يلا زيد، يلا هاي بقى 2 دقائق، يلا زيد. يا مواطن دي. ما جايش معايا والو. الاسلحه، الاسلحه، اضرب يا مواطن. ما جايش معايا والله، ما جاية بالله، ما نعرفش. يا مواطن، ميرسي لطيفة اختي، الجود بالموجود. partager يا مواطن، activer، والحاضر يعلم الغيب. لطيفه، لطيفة جات، لطيفة جات من عندي. لطيفة تدير الخيانة العظمى، لطيفه، لطيفة نسجلها في اللائحة السوداء. او علاش السي ابرنوص؟ يا وراني بالطبقه الفقيره. يا واضرب يا زهير، اضرب يا ودي. روح زهير، واش من انقلاب؟ روح تدوش، روح تدوش، طبتونا بالريحه، راك خانز بالريحه. ها روح تدوش. ها الماء شتو، ها الماء، ها الماء. partager يا جمال. يا أوه لا لا مروكينا، تحيا ادم وتحيا ادم. عاودين عاودين ب la gauche يا بال train يا صاحبي، بال train باش نوصلوه. باقي لنا جوج ترانات نوصلوه. بلاتي نشوف هادو اللي عندك تما، بلاتي نشوف. اضرب يا اضرب يا بال train يا صاحبي، بال train باش يا كبس يا. OK خويا، OK يضرب. علي الوالي، الله يحفظك الحبيب، الله يحفظك. شكرا شكرا كاع les amis. اضرب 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 يا مواطن. شكرا شكرا les amis. بلاتي. شيماء، علي الوالي، مصطفى وزاني، Marocain Forever، خالد، لالا ماريا، فاطمه، OCS رابا، عبد العالي، وجو، مستر جو، thank you. اضرب يا مواطن، نضرب اضرب. الثواني الاخيره، الثواني الاخيره، الثواني الاخيره. اللي ما عنده زهر يا صاحبي، اضرب الثواني الاخيره. ميرسي يا عندكم فعلا الاخوان. ان شاء الله. اميره. مشانا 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 مشانا. تحياتي خويا رشيد الصديقي، الله يحفظك الحبيب. ان شاء الله، ان شاء الله. والله والو يا يجي ياسير يقول لك، ياسير راه كيدير داك الخيانات. ما كاين خيانة والو عندي. مبادرة النيجر، راه كاين الفيديو راني حطو في فيسبوك. الاخوان، الفيديوهات راني حاطو في فيسبوك، حط الاول نتاع السياحه، وفي العشية غادي نحط هذاك نتاع النيجر، وغادي ندير live، غادي نهضروا على ذاك النيجر خاص، غادي نعطيو له خاص حلقة ديالو ديال الضحك والطنز والشحط مع 7:30، 8 د العشية ان شاء الله. هل رأى الحب سكارى سكارى؟ مواطن، غادي نديروا اخر جولة وغادي نمشي بحالي، لان عندي الولد خصني نمشي ندي تريني. عندي واحد الولد صغير قال لك هو يلعب الكيك بوكسين، كنعلم له داك الشيء ديال غير هاك غير هاك. bien sûr سي الدون سعيد، bien sûr. Le petit عنده دابا عنده 6 سنين، قال لك سيدي هو يبغي يولي بطل عالمي في كيك بوكسينغ. ان شاء الله. كان يتدرب معايا، دابا ما بقيتش كنقنعو، قال لي انت ما بقيتش كتعرف. دابا ديتو la salle، ديتو la salle. نستعرف بك. فيديوهات شوية.